محبي الاكل الصحي و même اللي تبعوا حمية غذائية وما يقدروش يستغناو عن السكر الابيض كيما حالتي. طاليس ماركة جزائرية 100% صنع محلي. درت لكم بدائل صحية للسكر الابيض. درت لكم un pack فيه عسل تمر، دبس التمر، زبدة الفول السوداني، شوكولاتة الطلي، كامل هادو مخدومين بالتمر. بديت لكم هنايا فتحت لكم عسل التمر، يعتبر كبديل صحي للسكر الابيض، تستخدموه في التحليات، تستخدموه في الحلويات، و même تقدروا تاكلوه à jeun مع الصباح، بزاف صحي وينقص لكم حموضه المعدة. عندنا تانيك زبدة الفول السوداني. زبدة الفول السوداني مخلطه بالدبس التمر، يعني فيه الكاوكاو وفيه التمر. وعندنا تانيك شوكولاتة الطلي، على بالي راح تعجبكم، chocolat à tartiner بنينه والاهم صحية. طلب منتوجات طاليس راح نخلي لكم صفحتهم تحت الفيديو، واللي راح من عندي من عند cuisine سيهام ديزاد رانا درنا لكم code promo راح يطلعوا بزاف فيكم. اتهلاو في صحتكم وتهلاو في رواحكم. سلام.